سلام بنات، لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى راكم كون دايز بخير وعلى خير بصحه جيده ان شاء الله. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي زوينه بزاف، اللي واحد البسبوسه اللي اكثر من رائعه. المكونات بساط وناجحه 100%. اهم حاجه انها تكون ناجحه، واخا تكوني اول مره بغيتي ديريها تبعي هاد المقادير هذه بالضبط المضبوطه، وان شاء الله غادي تنجح معك. ولكن لاول مره كتشوفي هذا الفيديو هذا، لاول مره كتسمعي صوتي، اول مره كتشوفي القناه ديالي، ما تنسيش انك تهبطي لتحت ديري زر الاشتراك، ديري سبسكرايب، ديري ابوني، وديري حداها الجرس، وديري حداها لي كومونتير باش يوصلك كل جديد، وديري حداها الجرس باش يبقى يوصلك كل جديد. عفوا فما تلوح شي جديد يوصلك انت الاولى، يطلع عندك انني لحت فيديو تخري شوفيه. نتمنى انني نكون خفيفه على قلبكم، ونتمنى ان وصفاتي يكونوا كينالوا اعجابكم. ومره كندير لكم وصفات ديال طبيعيه، ومره كنقول ندير لهم عرفت شي بسبوسه، شي كيكه، شي حاجه، شي بغرير، شي بحال ماكا. علاش لا ما نجيش ونحطو في القناه ديالي وننوع شويه، يعني مره هكا مره هكا. ولكن ما تنساوش، ما تخافوش، انا كيعجبني بزاف الوصفات الطبيعيه، لانني بزاف كنديرهم، داكشي علاش كنقدمهم معاك وغبرت عليكم في الوصفات عارفه. ولكن تنجوف لكم واحد الجديد، واحد الوصفات اخرين اللي رائعين، اللي النتائج ديالهم رائعه اكثر من رائعه، انهم يستاهلوا انكم تجربوهم. ولكن غنديروا لكم فيديو اخر على دوك الوصفات. دابا غادي نخليكم معايا مع هاد البسبوسه ومع هاد المقادير اللي سهله بزاف، ونتمنى انها تعجبكم، ونتمنى انكم ديروها وتشوفوا المقادير وتنوضوا دابا بلا عجز، تنوضوا الكوزينه وتجبدوا المقادير وتجربوها، حيت راها سهله وكتجي اهم حاجه كتجي بنينه بزاف. عندي هنايا 2 بيضات مع كاس دانون ديال الفاني، مع قبيصه ديال الملحه، مع سميده ديال البغرير رقيقه، واحد 2. انا كناخذ العبار عبرت بديال دانون، يعني البنات الزيت وسنيده عبرتهم بهذا، وحتى السميده عبرتها بهذا. 2 من هادو عامرين ديال السميده، وكذلك كتعبري بهذا سنيده وكتعبري بها الزيت، يعني ما كيكونش كاس عامر اللي هو لا السنيده. عندي هنايا خماره وفاني ديال السكر، وكذلك حامضه اللي غادي نستعملو غير القشور ديالها. اللي عزيزه عليها البسبوسه كتجربها بطرق اخرى، انا جبت لك الطريقه هذه ديال الحامض، تجي فيها النسمه ديال الحامض زوينه بزاف. انا عزيز عليا الحامض، داكشي علاش قلت نجربها بالحامض، وصدقات زوينه بزاف، وقلت علاش ما نجيش نشاركها معكم. غناخذ هنا اول حاجه هاد 2 بيضات مع قبيصه ديال الملحه، مع السنيده، مع كيس ديال الفاني، وكنخلطوهم مزيان، كنقربوهم. اهم حاجه انكم تقربوهم مزيان. وكتزيدوا عليها الزيت عفوا، هاكم كناخذوا هنا قشور تاع الليمونه،
نخلطوه مزيان. من بعد غادي نضيفو الياغورت ديال الفاني، دانون ديال الفاني، عفوا. نخلطو عاد كتخلطو معاه السميده. مزيان كتضيفوا ليه الخميره بعد ما كتغربلوها. كنخلطوها هنا. كتاخذوا المول، اي مول عندكم. انايا هنايا المول قبل دهنته بالزبده ودهنت ليه ورشيت عليه شويه ديال السميده رقيقه اللي خلطت بها نيت البسبوسه. كنديروه في هذا وكنخليوه يرتاح واحد 10 دقائق عاد كندخلوه الفران يكون سخون. نخليوها ترتاح عاد كندخلوها الفران بما يسخن. ديروا معكم السيرو اللي غادي نحتاجو فيه كاس ديال الماء مع كاس ديال الزبده. الا كتبغي الحلاوه يمكن لك تزيدي مازال السنيده، يعني ديري كاس ونص. وهنا في نفس الحامضه كناخدوها باش تعسل لينا ويعطينا السيرو تاع الحامض معسل. ونردوه في قلبوطه عفوا نعصروها. وغنديروها فوق البوطه حتى في الاول غنديرو النار تكون مجهده، ومن بعد ملي تبدا الطبخ غنديرو النار تكون مهيله بما يتعسل لينا. بعد ما كطيب لينا البسبوسه كتجي خفيفه على هذا الشكل هذا. كيكون درنا السيرو هنايا عسلناه كنسقيوها. صدقوني البنات كتجي رائعه. واللي عزيز عليه الحامض راه كتجيب مذاق الحامض زوينه بزاف.
الا كان السيرو سخون ضروري من البسبوسه تكون بارده، والا كان العكس راه العكس. فهمتوني اش بغيت نقول؟ الا كانت الكيكه البسبوسه عفوا سخونه، راه كيكون تيبغيو يكون السيرو يكون بارد ما يكون سخون. تسقيوها شويه عاوتاني من الفوق، ولا عندكم شي حاجه باش تزينوها يمكن لكم تزينوها. كتجي على الشكل غادي نقطعها معاكم لحد طيب باش تشوفوها من الداخل كتجي الشيشه. نتوما البنات شوفي كي كتجي رطبه وهشيشه كتجي رائعه واكثر من رائعه. يعني يمكن لكم تقدموها وهي سخونه، يمكن لكم ديروها في الثلاجه ومن بعد تقدموها. الا بغيتو تزينوها بالكاوكاو ولا اللوز من الفوق يمكن لكم تزوقوها تجي رائعه. نتمنى من لا فيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم. الى فيديو ثاني ان شاء الله، وصفه ثانيه ان شاء الله. مع السلامه.